ازيكم يا شباب؟ والنهارده معانا فيديو جديد و مقطع جديد. النهارده هنلعب لعبه الملك واحنا نحاول نموته. انا عارف اللي دي الفكره بتاعتها، اول مره اجربها، فيلا بينا اللعبه ولا بنجربها. ايه ده يا جدعان؟ مسكنا اليوم ده عامل ازاي يا جدعان؟ يخرب كده يوم ده انا اللي بكره يا جدعان. ده انا لما كنت ده كان ثانيتين لحد عظم. ايه ده يا جدعان؟ اكسبها ازاي دي؟ شباب عملناها. دلوقتي انا الملك، وبعدين ده اللي هيحصل. انا بقى اكشف اللي هيموتوه. ولا لازم انا اشوف. ولا يا حرامي ليه من نفسه؟ طيب جبناه يا جدعان. ايه ده؟ شكله عامل ايه كده؟ يا نهار ابيض. ايه ده؟ لقيته يا نهار ابيض يا جدعان. شفت السكينه اللي قدامي دي كانت هتقع عليا. تاني يلا تاني، معلش اتلخبط. ايو اقل على نيتان يا عم. يلا يا ايه ده؟ الصورة اللي هناك دي، الصورة اللي جنب دي، دي صورة ابوه. يوم مش هقول بيجي يشوف. بالطبع انت بارد يا جدعان. انا اكسب ازاي؟ دي بعديها بعديها. انا بسرعة.
ولا بلاش؟ ايوه كده اخيرا. ليتس جو. اخيرا الحبال لما يجينا بتاع العصير ده المفروض اسمه ده يدينا نشرب. موت مين انت؟ المفروض بقى في المرحله بتاع العصير ده خليه يشوف يشرب ده. دول ده اللي كسب اخر مره. اوكي يا نهار ابيض الميت. انا عارف ان مش هتفتح الواحد. نو الحظ بيحدفه كده. هو ده. اللعبة فكرتها ذكية. هي في حاجة غريبة يعني. يا نهار أبيض أنا عجزت ده. أيوة هو ده. أنا عايز أشوف بقى يموتني ولا هيعمل إيه. هو كان ماسك حاجة. استناه يا جدعان استناه. يلا بينا. يا عم انا ماله ده يا عم. وبس كده نوقف الفيديو لحد هنا ونسيب.